كيكه اللي دايره ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، غادي نشاركها معكم وبطريقه مبسطه. المقادير تكون بسيطه وطريقه الشرح واسرار اللي ضروري خاصكم تكتشفوهم باش تنجح معكم. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير متتبعين ديال فضاء سناء. وندوزو اليوم غنشارك معكم ان شاء الله هاد الوصفه ديال الكيكه اللي زوينه. ندوزو مباشره المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه لاول حاجه عادي البنات، كيف ما كنديروا كاع الكيكات كناخذوا 4 ديال البيضات يكونوا حراره الغرفه. عندي واحد الساشي ديال الفاني وعندي السكر، درت انا تقريبا واحد 80 غرام. نتوما كتحكموا في الحلاوه، بغيتوها حلوه كديروا 100 غرام، بغيتوها كيف ما انا درتها غير شويه يعني درت 80 غرام. كنخلطوا عادي حتى كيندمج لينا السكر مع البيض بطريقه جيده. الا ما قدرتوش فتقدروا تستعملوا الطراب الكهربائي بطبيعه الحال. من بعد عندنا البنات كاس الا ربع ديال زيت نباتيه، كنضيفوا النصف الاول ومن بعد كنضيفوا النصف الثاني وكنحركوا. سهله هاد الكيكه البنات. بالنسبه للياغورت انا توفر عندي هاد جيرفي، هذا هو اللي استعملت، حتى هو يكون حراره الغرفه. من الاحسن الا كان عندكم ياغورت ديال لافاني ولا اي ياغورت يكون عندكم في الثلاجه استعملوه. كيف ما كتلاحظوا كنديرهم بجوج. من الاحسن البنات يكونوا حراره الغرفه، ما يكونوش يلا جبتوهم من الثلاجه باش ما يهرسوش لينا الخميره. كيف ما كيبان لكم كنخلطوا الخليط مزيان حتى كيندمج كل شيء عادي، حتى يذوب داك السكر ويتفاعل كل شيء مع بعضياته. وبالنسبه للدقيق فتشوفوا معايا انا هنايا درت البنات 3 الكيسان ونص. تقدروا تستعملوا نتوما يا قل شويه يا كثر شويه على حسب حجم البيض، وكذلك على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي نتوما غتخدموا به. بالنسبه لي انا كيف ما قلت لكم خديت تقريبا عندي هنا واحد 350 غرام اللي خدمت بها هاد الكيكه. كنخلطوا مزيان الخليط ديالنا حتى كيندمج. وانا ديما الخميره البنات كنضيفها حتى لاخر لحظه، ما كنضيفهاش في وسط المكونات، فلكم الاختيار. غير هي الا ضفتوها في اخر لحظه فبطبيعه الحال كتعطي نتيجه احسن. كنكملوا البنات. كيف ما لاحظتوا انا راه كنضيف شويه بشويه الدقيق ديالي باش كنتفادى انها تمشي تجيني مثلا صلبه اكثر من القياس. كنكملوا بهذه الطريقه هذه حتى كنساليو مشى الكاس. المهم هنا البنات عندي الخميره، خدمت ب 16 غرام ديال الخميره. بالنسبه لهذا الساشي اللي خدمت به انا ديال 11 كان عندي واحد اونتي كامل باقي مسدود والاخر كان فيه واحد شويه، يعني عندي 16 غرام. حتى نكملوا حتى هو داك الخميره حتى هي كندمجوها مزيان البنات. اي كيكه سر النجاح ديالها هو انكم تخدموا الخليط ديالكم مزيان البنات حتى كتولي فيه واحد لابغيونس زوينه كيف ما كيبان لكم. فاش كتهزوا هكا الخليط كيتشكل لينا بحال خيط، بحال هكا بحال المرايه. كيف ما كتلاحظوا كيكون واحد الخيط هكا اللي ما يعني كيفاش نوصل لكم، كيكون واحد الخيط اللي متصل، ما تبقاش تقطع العجينه فاش كتبقاو تهزوها هكا بالمعلقه. ندوزو المرحله المواليه. خديت 2 ديال الزلايف هنا، غادي نحاول نقسم البنات هذا الخليط هذا ديال الكيكه لجوج، يعني تكون نفس الكميه اللي غنديروا في كل زلافه يكونوا نفس الكميه. كيف ما كيبان لكم قسمته على 2 بمتساوي، يعني نص زلافه عندي كبيره هنا نص زلافه. وبالنسبه للكاكاو انا خدمت بهذا الكاكاو المر هو اللي خدمت به. تقدروا البنات ديروا حتى شويه ديال نيسكافي، هذيك القهوه سريعه الذوبان. انا ما خدمتش بها لانه كيف ما كتعرفوا وليدات صغار فشويه كيكون ديجا الكاكاو راه هو مجهد، فما بغيتش ندير عاد نيسكافي. درنا داك المعلقه كبيره ديال الكاكاو مر، غربلناها. من الاحسن غربلوها باش ما تكونش عندكم تكتلات في الخليط ديالكم. كيف ما كتعرفوا راه اوتوماتيكمون شكلات المر فاش كنضيفوه للعجينه فهي راه كتقصاح. ما تخافوش البنات، خذوا شويه ديال الحليب، خذوه دفيوه واحد شويه. الا كان عندك، انا محيت دفيته حيت كان عندي في الثلاجه، وكنبقى نضيف شويه بشويه حتى كتخفف لينا العجينه، يعني كيخفف لينا الخليط ديال الكيك كيف ما كيبان لكم البنات في الفيديو. بهذه الطريقه تنخلطوا مزيان. فهاد المراحل البنات انا كنلاحظ بزاف ديال الناس ما كيذكروهمش، فانا ما عنديش مشكل
العجينه ملي كتكون عفوا الخليط ديال الكيكه البنات منين تحسوا به ثقيل، سورتو هذا اللي كنضيفو فيه الشوكولاط المر، فضيفوا فيه شويه ديال الحليب يكون دافي، ما غاديش يوقع شي مشكل. هنا استعملت هذا المول هذا، خديت هذيك القريعه كيف ما كتلاحظوا، قريعه بهذا الشكل قطعتها على النص. هاد الحيله البنات، اولا بالنسبه للمر راه بطبيعه الحال دهنتو بالزبده ودرت ليه لافارين مزيان. القريعه اللي استعملت القرعه ديال المناضه كبيره بطبيعه الحال، غسلتها ونشفتها مزيان، وهي اللي غنخدم بها. علاش؟ غتعطيني واحد الشكل ديال الورده رائع البنات، رائع رائع رائع، كيجي واحد الشكل خطير غادي تكتشفوا معايا من بعد. فهي حيله من الحيل هكا، لا بغيتي تفنني في الكيك ديالك، وبطبيعه الحال سورتو الوليدات الصغار تيعجبهم هذا الشيء. فانا بناتي منين بديت هما حاضيني كيف ما كيبان لكم. ماموش كدير مامو انا كنقول لهم كندير لا ماجي. المهم البنات، خديت انا واحد زليفات هكا وبقيت كنكب بيهم، كتكبي شويه وكتخليه يهبط ديال يعني الخليط اللي عندك بلون ابيض، ومن بعد كتكبي الخليط اللي عندك بلون اسود، يعني كتبقاي غدا كتناوبي البنات. الا عارفين راه كاينه هاد القضيه هادي تنديروها حتى بالمعلقه. بهذا الشكل هذا وبهذه القريعه هذه، بالنسبه للبنات اللي ما توفرتش لهم قريعه بهذا الشكل، فكاين واحد النوع ديال الكيسان حتى هما كتكون فيهم البنات هاد الزواقه، فتا هما تقدروا تخدموا بهم. انا دابا نوريكم، غادي نوريكم شويه القرعه اللي خدمت بها. ابخي البنات غادي نوريكم القريعه اللي خدمت بها، قطعتها انا على النص وخدمت بها كيف ما شرحت لكم. فكنستمروا بهذه الطريقه هذه حتى كنساليو الكميه ديال العجين ديال الخليط عفوا اللي عندنا. حاولوا انكم عينكم ميزانكم البنات فاش تكبوا الخليط الابيض، فنفس الكميه اللي كتكبوا من فوق النص ديال القرعه هذه يعني بيضه تكون. فاش تبغيو تكبوا مثلا بحال دابا الخليط ديال الشكلاط كتكبوا ونفس تتوقفوا نفس الكميه هي اللي كتكبوا ديال الخليط الابيض. كنتمنى يكون الشرح واضح حتى كنكملوا الخليط ديالنا كامل. كيف ما لاحظتوا انا راه شوفوا معايا الشكل اللي تكون. كنحاولوا نهزوا القريعه غير بشويه هكا وكنخطفوها باش ما يطيحش لينا داك القطيرات هكاك ديال الشكلاط ويضيعوا لينا الشكل ديال الورده. يا سلام يا سلام، شوفوا معايا هاد الورده جات رائعه، شي حاجه زوينه، شي حاجه ديفيرون باش نستقبلوا عيد الفطر ان شاء الله. بالنسبه للفرن البنات، كيف ما كتعرفوا عليا ديما انا الفرن كنخدم به وهو بارد في لي كيك. راه كيف ما لاحظتوا هو راه بارد، كندير الكيك على 180 من الفوق ومن التحت ونتلاقاو في الشكل النهائي. البنات هذه هي الكيكه ديالنا، كتجي غزاله غزاله غزاله، كتجي اسفنجيه كيف ما كتلاحظوا، كتجي فيها هاد الزواقه اللي زوينه بزاف حتى مع الوليدات الصغار. الا بغيتو ديروا هكا دي زاكتيفيتي فالوليدات الصغارين تيحماقوا على هذا النوع هذا من لي زاكتيفيتي. شوفوا معايا كيفاش كتجي الوريضه، كتجي رائعه البنات، والكيكه كتجي هشيشه. هادوك جوج هادوك لي بتي سويس اللي ضفت ليها البنات عطاوها واحد الهشاشه اللي كيف ما كتلاحظوا خفيفه خفيفه خفيفه. ما نقولش لكم البنات الكيكه ما كتجيش معجنه ولا مدقصه، ولا كتجي خفيفه حتى فاش هزيتها هكا خفيفه. فالبنات جربوها وبهذه الطريقه بهاد الاضافه الجديده اللي ضفت معكم، وكيف ما كتلاحظوا هذا الشكل هذا. فكنتمنى انكم تجربوها لانها تستحق التجربه. وبسلامه عليكم الى فيديو مقبل، احبكم في الله وعيد مبارك سعيد.